شنو البيك هم ما عندهم اياه؟ انا ما عندي، بس هي الموضوع قلت لك انا ما احب اصنع ولا اكذب. موضوع الفطاريه يعني انا انت فطير؟ انا احكي مال الله، يعني ما احب اصنع، انا نجم وامشي وكذا وغرور، انا ما اصنع. احنا تعودنا النجم برستيج وهاي، انت اجيت لا تقول اني عندي فطاريه، اني اضحك، اني هاي، انت قلبت الموازين والناس عندها قبول، تحبك كلش، يعني هذا الشيء يضاف لك. نعمه، مو صحيح؟ نعمه فضيلة هاي. زين، سعدون، سويت اول اغنية على الصمون. نعم. وهي اللي نجحت نجاح كبير. انا عندي قبلها صورني عطواني. اي همين كانت ناجحة. اي ندخلها على الناقة، لان اشتغلت بالشارع، بس مثل ما مو مثل ما الصمون خذت صداها بالشارع، صارت لها هوية. صحيح. ليش وراها استمريت على نفس الخط؟ كلها اغاني هاي الفكاهية، ما سويت شيء ثاني؟ حلوة، بعد عندي بعد انقص من الصمون. انقص؟ اي. يعني انت معترف انه هي نقصه؟ اي، عندي انقص من الصمون. شنو الانقص من الصمون؟ الستوته، راح اصعد بستوته، والله اعلم شو اسوي بالستوته، خليها مفاجاة. يلا تحمسنا.